شكرا السيد ناقل المحترم. حضرات الأخوات والإخوة الأساتذة الأشهداء، في كلمة مقتضبة جدا بغيت أولا نحييكم على حضوركم ونذكر لكم ثانيا الاعتذار ديال الأخ أمين العام والأخ نائب الأمين العام، والاعتذار ديال أعضاء آخرين في المكتب السياسي عن عدم تمكنهم من الحضور، خصوصا الأخ نائب الأمين العام كان وعدكم وعد السيد نقيب أن يكون حاضرا معكم اليوم، ولكن جميعهم تعذر عليهم الحضور بسبب وجود أغلبهم في مناطق متفرقة من المغرب. احنا قبل أسبوع بالضبط أطلقنا برنامج وطني، كنتكلم عن المكتب السياسي، أطلقنا برنامج وطني يتوزع فيه أعضاء المكتب السياسي على مختلف جهات المغرب في إطار دينامية تواصلية مكثفة، لا شك أنها ستكون مضنية لأنها غادي تشمل مختلف مناطق المغرب، مختلف جهات المغرب، جهات 12 اللي كنشتغلوا الآن لمقاربة القطاع الجهوي المعتمد. برنامج اللي فيه سلسلة من اللقاءات التواصلية والميدانية على مستويين اثنين. على المستوى الأول اللقاءات التواصلية مع الجسم المنتخبات والمنتخبين الأصالة والمعاصرة بمختلف المؤسسات والهيئات المنتخبة، وعلى مستوى كذلك لقاءات تواصلية مع عموم المواطنين. وهذا البرنامج المكثف سيمتد طيلة شهر أبريل، على أساس أنه في نهاية شهر أبريل المكتب السياسي سيجري عملية تقييم لهذا البرنامج المكثف قبل أن يستأنف حضوره الميداني على مختلف واجهات العمل الوطني ديال الحزب. وطبعا حضرات السيدة الأستاذة ما خافيش عليكم بأن هذا البرنامج مرتبط في جزء كبير منه بالاستعداد للاستحقاقات القادمة. طبعا أنتم عارفين بأن الحزب على كل حال طموح قيادته ومناضلاته ومناضليه، وأظن بأن هناك كثير من المعطيات الدالة على ذلك. الحزب ماشي عاد غير ديال العمل، الحزب منذ تأسيسه لم يهدأ تقريبا، وأطلق على مستويات مختلفة عدد من المبادرات وعدد من الديناميات التنظيمية والسياسية والتواصلية والميدانية. ولكن هذه المرة هذا البرنامج تقرر على مستوى المكتب السياسي أننا نمشيو فيه بوتيرة أقوى ويتكثف فيه العمل بشكل أوثق في أفق الاستعداد للانتخابات القادمة. هذا هو السبب الذي حال دون حضور الأخ أمين عام والأخ نائب الأمين عام، واحد موجود في الدار البيضاء، واحد موجود في فاس، وباقي زملائكم وزميلاتكم أعضاء المكتب السياسي موجودون في جهات أخرى في المغرب. فصادف أنني تكلفت في إطار توزيع المهام بين أعضاء المكتب السياسي باللقاءات اللي عندنا مبرمجة اليوم على مستوى جهة الرباط قليطرة، بحيث أنه ابتداء من الساعة 2:30 اليوم عندنا لقاء تواصلي اللي غيكونوا فيه حاضرين مجموعة منتخبات ومنتخبي الأصالة والمعاصرة اللي كينتميو لجهات الرباط وقنيطرة اليوم في مركز الاستقبال والندوات التابعة لوزارة التجهيز. إذن فأنا بغيت نطلع لكم باعتذار ديال الإخوان المكتب السياسي، وجيت اليوم نحضر معكم بكلمة مقتضبة جدا باش نحييكم وباش نقول لكم بأن الحزب المكتب السياسي يتتبع منذ أن بدأت البوادر الأولى ديال الدينامية اللي نطلقوا التفكير في
إطلاق دينامية تأسيس منتدى محامي ديال الآثار والمعاصرة. حنا عارفين بأنه عندنا اتصال دائم مع الأستاذ النقيب المحترم مع عدد من الزملاء، عارفين بأنه قطعوا أشواط والفكرة نضجت إلى حد كبير، واليوم أظن بأنكم وصلتم لمستوى ديال التدقيق في هذه المبادرة وتأطيرها على مستوى النظام الأساسي وعلى مستوى الترتيبات الأدبية واللوجستيكية ديال المؤتمر التأسيسي اللي كنتمناو أننا نتوفقوا جميعا معكم في إنضاج ظروف اللي غتسمح لنا يعني يكون هذا المؤتمر لحظة أساسية في البناء التنظيمي ديال الحزب وفي الانفتاح ديال الحزب على مختلف الطاقات اللي موجودة في المجتمع. طبعا ما خفيش عليكم بأن هذه الدينامية ديال تأسيس منتدى ديال محامون وحزب الآثار والمعاصرة هي لبنة أساسية جدا، وهذا الشيء كنقولوا لكم ماشي من منطلق مجاملة لكم أبدا، ولكن من منطلق اقتناعنا وإيماننا بقيمة وأهمية الدور اللي كيلعبوه المحامون في بلادنا خصوصا، والبلد أطلقت منذ فترة ولا زالت ورشة مرحبا، خصوصا وأن البلاد ديالنا انحطت منذ فترة وهي تواصل على كل حال يمكن بوتيرة بطيئة ولكن بخطوات ثابتة المشوار ديال استكمال البناء المؤسساتي ديال البلد. ما نخافوش عليكم بأنه منذ المؤتمر الاستثنائي للحزب، على الأقل منذ المؤتمر الاستثنائي الحزب انحط في برنامج كبير وشاق ومضني، برنامج ديال التأسيس ديال إطلاق ديناميات تأسيس إذا جاز أن أسمي أذرع، بحيث أنه في هذه الفترة اللي مضت تأسس وبدا العمل ديال منتدى مهندسي الآثار والمعاصرة، ولا شك أنكم كتتبعوا بعض الخطوات ديالو، بعض المبادرات اللي كيطلقوا هذا المنتدى، وتم تأسيس كذلك المنتدى ديال الأساتذة الجامعيين، وتم تأسيس كذلك منظمة النساء الآثار والمعاصرة، وقبل أقل من أسبوعين أو 3 أسابيع انعقد المؤتمر التأسيسي لمنظمة شباب الآثار والمعاصرة، ومن المقرر أنه في يوم 11 أبريل الجاري أن يتم استكمال الشوط الثاني من المؤتمر ديال الشباب ديال 12 أحد مناسبة نحيي الأستاذ جليل على الدور في المؤتمر. وهناك عمل جاري لإطلاق دينامية ديال تأسيس المنتدى ماشي ديال الأطباء ولكن إخوان أخوات الأطباء استقر يديروا يسميوه منتدى المهن الصحية اللي يجمع أطباء وممرضين وكل من لهم علاقة. إذا في هذا المنتدى ديال محاماة الآثار المعاصرة احنا قناعتنا أنه سيشكل إضافة قوية لهذا العمل لهذا الدينامية. ولذلك بغيت نقول لكم بأننا كحزب، وأنا هنا أتحدث باسم المكتب السياسي، كنعلق عليكم آمال كبيرة، وكنقول لكم بكل صراحة نحن متفائلون لأننا واعون ومدركون لمستوى النضج ديال الأستاذات ديالنا والأساتذة ديالنا المحامون، وعارفين فاهمين دقة المرحلة كتعيشها بلادنا. ملي كنقول دقة المرحلة فأنا أعني بذلك التكلفة اللي بدينا جميعا، اللي بدات الدولة والمجتمع كتخلص الفاتورة ديالها من جراء ما عايناه على مدى أكثر من 3 سنوات من تلكؤ أحيانا، ومن تباطؤ أحيانا، ومن تقاعس أحيانا أخرى
فيما يتعلق بما درج الخطاب السياسي والإعلامي في بلادنا على تسميته بتنزيل الدستور الجديد. هذه 3 سنوات لاحظتم وعاينا جميعا هذه الظواهر ديال إما تلكؤ، إما تردد، إما تباطؤ، إما تقاعس في مباشرة العمل بالوتيرة المطلوبة. كنشدد على الوتيرة لأن الزمن عنده التكلفة ديالو، ومن المؤسف أن الحكومة لم تقدم ما يكفي من أدلة على أنها تقيم وزنا لقيمة الزمن اللي هضرناه فيما يتعلق بهذا الورش ديال تنزيل المضامين ديال الوثيقة الدستورية التي صادق عليها المقاطع. وها نحن اليوم بدينا كندفعوا جزء من فاتورة هذا التلكؤ وهذا التردد، بدينا كندفعوها. ملي كنتكلم على هذا الموضوع يدور في ذهني هذا التأخر في إحالة مشاريع القوانين التنظيمية المرتبطة بالمؤسسات الانتخابات. اليوم الإخوان الزملاء ديالكم في مجلس النواب يلاه كملوا المناقشة ديال القانون التنظيمي المتعلق بالجهات. يلاه كملوا ياك الأستاذ. المناقشة كتعني المناقشة، مازال ما بداوش في المناقشة ديال التعديلات، ولنا أن نتوقع بأن هذه المناقشة التعديلات ستستغرق الكثير من الوقت قبل أن يتم التصويت على هذا القانون على مستوى اللجنة، وقبل أن يتم التصويت عليه على مستوى الجلسة العامة ديال مجلس النواب، وقبل أن يتم إعادة تسوية الحال على مجلس المستشارين ويمشي للجنة وخصو ياخذ الوقت ديالو. هذا غير فيما يتعلق بقانون واحد. 2 قوانين أخرى مؤسسة أيضا، وهي القانون التنظيمي المتعلق بمجالس الأعمال الأقاليم والقانون التنظيمي المتعلق بالجماعات. هذه مازال كاينه في مجلس النواب ولكن لم تبرمج بعد، والانتخابات على الابواب. وباقي المشاريع القوانين المرتبطه بالاوراش الاخرى، ومنها الورش المتعلق باصلاح العداله، هي بعد كل اللخبطه يعني الجدل اللي اثير على الحوار الوطني اللي افضى الى صياغه الوثيقه اللي لا شك انكم درستموها. هذه القوانين كلها المتعلقه باصلاح منظومه العداله مازال واقفه، ناهيكم على انه الى رجعنا للوثيقه الدستوريه واستخرجنا منها مجموع القوانين اللي كان يفترض والتي يجب ان يتم اعتمادها في الولايه ديال الحكومه، باقي اشواط كثيره. اذا نحن ملي كنتكلموا على التكلفه الباهظه اللي كيأديها المجتمع من جراء التباطؤ والتردد والتلكؤ في تنزيل الوثيقه الدستوريه، فنحن نعني هذا بالضبط. اذا اخواتي اخواني، بغيت نقول لكم صراحه بان المكتب السياسي كيعلق عليكم امل كبير في ان تسارعوا الخطوات للتوقيع على شهاده ميلاد المنتدى ديال المحاماه الاصاله المعاصره. ماشي فقط ان هذا المنتدى غادي يوفر لنا اداه العمل باش للتجميع وتأطير وتنظيم العمل ديال المحامين ديالنا المحاميات ديالنا، ولكن ايضا باش يكون عندنا البصمه ديالنا هذه القضايا المطروحه على جدول اعمال البلد، خصوصا مشاريع القوانين اللي هي المنتظر قريبا ان يشرع في مناقشتها. ماشي لهذا السبب، ولكن نحن ايضا فيما يعنينا كحزب وكفريقين برلمانيين في امس الحاجه اليكم. نحن في امس الحاجه، نحن عارفين ومقتنعين بانه عندنا طاقات وقدرات على درجه كبيره من الاهميه صفوف المحاميات والمحامون ديالنا، ولكن احنا كفريقين برلمانيين وكحزب لا نستفيد منه. مازال ما لقيناش الصيغه المناسبه اللي تمكننا جميعا باش نشتغلوا في اطار على اساس من التكامل معكم باش نطوروا اكثر قوتنا الاقتراحيه وقدرتنا على توجيه
مشاريع قوانين في الوجهه الصحيحه اللي خصك تمشي لها. ولذلك نحن نتطلع ونتمنى يعني ان تسارعوا بالعمل وحنا معكم باش نضجوا الظروف ديال تاسيس المنتدى ونشوفوا فيما بعد في القريب العاجل شنو هي الصيغه ديال العمل اللي يمكن نوزعوا فيه الادوار ونتكاملوا فيه باش تكون عندنا البصمه ديالنا واضحه وقويه في هذا المسار الذي ينتظرنا جميعا. انا اريد ان اكتفي بهذا القدر باش نقل لكم تحيه المكتب السياسي اولا، ونأكد ثانيا على اننا ننتظر منكم هذا المولود الجديد اللي كنتمناو ان شاء الله يكون مولود مبارك وموفق اللي غيأثر المحامون ديالنا ويساهم في الاوراش المطروحه على جدول اعمال الامه. احنا فيما يعنينا كمكتب سياسي نثق فيكم ثقه مطلقه، وكان من منطلق هذه الثقه القرار لكم في كل الجوانب المرتبطه بتاسيس المنتدى، من حيث اختيار الوثائق اللي كتشوفوها مناسبه، المضامين اللي كتشوفوها مناسبه، من حيث اختيار التوقيت اللي كتشوفوه مناسب لانعقاد المؤتمر، ونتمنى ان يكون قريب لان الاجنده لا ديال البلد ولا ديال الحزب مزدحمه بعدد من المهام اللي ولينا فيها اليوم كنحسبوها بالساعات صراحه، كنحسبوها اليوم بالساعات. انا لم اطلع بعد على مضامين الوثائق، ولكن اظن ان الاخ محمد رياض والاخ الياس عماري يعني تبع معكم هذا العمل. احنا فهمنا بانه انتم مجتمعون اليوم في اطار لجنه تحضيريه يفترض ان تكون فيها جميع الجهات ديال المملكه ممثله باش يكون النقاش حول مختلف الجوانب المرتبطه بتاسيس المنتدى حاضر في كل جهات المغرب. كنتمنى ان شاء الله يعني نمشيو في هذا العمل بالوتيره اللي خصكم تمشيو فيها. ومره اخرى كنجدد الشكر ديالي لكم باسم المكتب السياسي، واتمنى لكم ولنا جميعا كامل التوفيق فيما انتم مقبلون عليه. شكرا.